ويا معودين ما حد حاس باحساسي، يا معودين ما ناسي وقلت ناسي، وبراسي سوالف مالهن رداد، على يا ساعة فرغ مخزن براسي. وابوي يخاف ربه وملتهب ربه، بس ما يدري بابنه ايش صاير بقلبه. لو قايل لي ابويا شبيك ما مرتاح، جا ما سولفت مالات على الغربه. وانا من العراق، انا من العراق، وانا من العراق، ايش عندي غير البيت؟ وبعد منا وغاد البيت ما طبه. عليل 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 وما طبت، راح اقطع التدخين وقطعته وما طبت، راح اقطع الرقبه. ولو مطلوب دم، ولو مطلوب دم وفيته وافتكيت، بس مطلوب عيشه وطلعه من البيت. ويقول لك طبيبك قلل التدخين وتقلل من الحرص على الباكيت، وباكر يفرغ الباكيت والماعون، ودور لك شريف يداين المديون.